السلام عليكم خوتي خواتاتي. دايرين واحد الكرمة في السطح، ها هي وداتنا واحد جدوره. خاص الانسان كما قالت الفلاح مدام شوشو مرة مرة من العام للعام خاصكم تقلبوها. ها انتم الجدوره لقينا واحد المرة تغسل رجليها عمرات جات عضايفه زعما قالت لكم ناقصنا الضيافة ديالكم كاع. خصو مرة مرة يقرب الجريدة. حيد الكير ديال الزعبول. جات تهز معايا الكرمة وهي تلصق فيها الشوك ديال الزعبول. النعناع تا هو يبس مع هاد الحرارة واخا السقا يبس. ها انتم الجريدة الحامض، هذيك الكريمين اللي تكال بجلودها، وهذه بلاصيان.